ازيكم يا جماعة، عاملين ايه؟ الفيديو بتاع النهاردة هنتكلم عن كوبرنيتس. قبل ما نتكلم عن كوبرنيتس خلينا نعرف الأول الفرق ما بين حاجتين: المونوليثيك ابليكيشن والمايكرو سيرفيسز ابليكيشن. ايه هو المونوليثيك ابليكيشن؟ المونوليثيك ابليكيشن ده عبارة عن سنجل ابليكيشن. فاكرين لما كنا بنشرح الدوكر وقلنا ان احنا عندنا كده ابليكيشن وباخد الابليكيشن ده اروح احطه في كونتينر، ده كده اسمه مونوليثيك. طيب المايكرو سيرفيسز انا بقسم الابليكيشن بتاعي لسيرفيسز صغيره، وكل سيرفيس من دول بروح احطها في كونتينر. طيب تعالوا ناخد مثال بسيط على ابليكيشن. احنا عندنا ابليكيشن، والابليكيشن ده مكون من 3 حاجات: لوجن، ما بتخش تعمل لوجن، بعد ما بتعمل لوجن تقدر تاكسس البروفايل بتاعك، وبعد ما بتاكسس البروفايل لو انت حابب تشتري حاجه مثلا بتستخدم البيمنت ميثود. لو احنا خدنا الابلكيشن ده على بعضه كده ورحنا حطيناه في كونتينر، فده كده بقى مونوليثيك ابلكيشن. طيب لو حبينا نقسمه ورحنا خدنا كده كل واحد من دول وحطيناه في كونتينر، يعني بقى عندنا ده كده اللوجن، وده البروفايل، وده البيمنت. احنا دلوقتي حاطين كل سيرفيس من دول في كونتينر. لما باجي انا اطلب ريكوست ان انا اكسس اللوجن، بيجي لي بعد كده ريبلاي تمام اوكي اوثورايزد، فتقدر تعمل لوجن. فساعتها تقدر تخش تشوف البروفايل، وهكذا. انا لما اجي اكسس البيمنت نفس الكلام، بروح اكسس البيمنت من كونتينر تاني. طيب الموضوع ده فرق معايا في ايه؟ اول حاجه، انا لما قسمت وحطيت كل سيرفيس في كونتينر بقى عشان اقدر امنتين الموضوع ده، امنتين كل سيرفيس من دول بقى اسهل بكتير. وكمان لما اجي اعمل ديبلويمنت، يعني تخيلوا كده الابلكيشن بتاعي مش شغال فيه اي حاجه غير البيمنت. انا في البيمنت هنا هزود فيتشر جديد، بس مش هزود حاجه هنا في اللوجن ولا في البروفايل. ليه انا محتاج اديبلوي الابلكيشن كله لما انا ممكن اديبلوي بس كونتينر واحد؟ فبقى كمان الديبلويمنت اسهل. طيب في حاجه كمان، الناس فاكره ان انا بروح بس مايكرو سيرفيس ابلكيشن بنقل وابدا اشتغل مايكرو سيرفيس ابلكيشن لما بس عدد اليوزرز اللي عندي يزيدوا، يعني عدد اليوزر اللي بيستخدموا الابلكيشن بتاعي يزيدوا. وفي الحقيقه لا، انت بتنقل لمايكرو سيرفيس لما التيم بتاعك انت اللي يزيد. انت لما التيم بتاعك يزيد والسيرفيس بتاعتك تكتر، انت دلوقتي عايز على قد ما تقدر ما يكونش فيه اخطاء. فعشان تقلل الاخطاء دي محتاج تقسمه التقسيمه دي، ويبقى كل سيرفيس شغاله لوحدها. فبالتالي الشخص او الاشخاص اللي شغاله على البيمنتس تاكسس بس الجزء ده وتعدل فيه. لو هزود فيتشر في البروفايل، فبس الناس اللي شغاله على البروفايل هي بس اللي تاكسس الجزء ده وتعدل فيه. فانا كده سهلت كمان وسرعت عمليه الديبلويمنت. طيب عرفنا ايه هو المونوليثيك والمايكرو سيرفيس. ايه بقى فايده الكلام ده في كوبرنيتس؟ دلوقتي انت لما يبقى عندك ابلكيشن كبير وفي مايكرو سيرفيسز كتيره، هيبقى عندك كونتينرز اكتر. طب انت دلوقتي لما كان عندك كونتينر واحد كنت تمام، بتقدر تاكسس الكونتينر ده وعارف اسمه ايه، خلاص انت مسميه كمان وليه اي دي، وخلاص هتخش تاكسس الكونتينر ده وتعمل فيه اللي انت عايزه. طيب لما يكون عندي اكتر من كونتينر، مش 3 بقى، 10 50 100، ساعتها هعمل ايه؟ يعني لما عاوز اكسس كونتينر معين في سيرفيس معينه هعمل ايه؟ ولما عاوز بس اريستارت كونتينر معين، يعني انا هنا بعمل له ستوب، اعمل له ريستارت، اعمل له ستارت تاني من اول وجديد. لكن انا هنا لما عاوز ادور على كونتينر بقى هعمل ايه؟ وهنا بقى يجي دور كوبرنيتس. طيب هو ايه اصلا كوبرنيتس؟ كوبرنيتس ده معناه ايه؟ كوبرنيتس ده هو كونتينر اوركستريشن. يعني ايه اوركستريشن؟ اوركستريشن اصلا جايه من كلمه اوركسترا. عارفين طبعا الميوزيشنز، الناس اللي بتعزف على آلات موسيقيه، لما بتلاقي كده الناس بتعزف وبتلاقي في شخص واقف اسمه المايسترو، والشخص ده هو اللي بيحرك الناس دي كلها. فتخيلوا كده معايا، الناس اللي بتعزف دي هي دي كونتينرز، والمايسترو ده هو ده كوبرنيتس. طيب ازاي بقى؟ ازاي كوبرنيتس بيقدر يمانج الكونتينرز كده؟ طيب فاكرين برضو في الاول لما كان عندنا هنا ابلكيشن ورحنا عملنا بول ايمج وحطينا الابلكيشن ده، استخدمنا ايمج وطلعنا من الايمج دي كونتينر. طيب احنا الكونتينر ده هناخد الكونتينر ده كده ونروح نحط جوه حاجه اسمها بود. ده البود وده الكونتينر بتاعنا.
وبعد كده هناخد البود دي ونروح نحط البود دي جوه حاجة اسمها نود. طيب ايه النود دي؟ النود دي عبارة عن ماشين، فيرتشوال ماشين، جواها البود وجوه البود ده الكونتينر. طيب تخيلوا بقى احنا عندنا الابلكيشن بتاعنا ده 3 حاجات: لوجن وبروفايل وبيمنت. البود دي تقدر تشيل اكتر من كونتينر، بس في الاغلب احنا بنحط كونتينر واحد بس جوه البود. فخلينا على المثال ده كده، احنا هنا ده نود 1 دي، باي ذا واي دي اسمها كده وركر نود. هنتكلم في حتة وركر نود دي معناها ايه. الوركر نود دي رقم 1 جواها بود واحد، وده جواه كونتينر برضو واحد، وجواه مثلا ده هنا اللوجن. عندنا بقى 2 تانيين، نودز تانية، فيرتشوال ماشينز تانية، كل واحدة من دول واحدة فيها بروفايل وواحدة فيها البيمنتس. عندنا دي نود 2 ودي نود 3، كل دول وركر نودز. طيب انا دلوقتي عندي كل الماشينز دي، وكل ماشين جواها بود، وكل بود جواها كونتينر. خلينا طبعا نعدل دول. طيب انا عشان اقدر اتحكم برضو في كل دول محتاج نود واحدة ما يكونش فيها بقى ولا بود ولا فيها اي حاجة، يكون فيها بس الحاجات اللي انا هستخدمها عشان اقدر اتحكم في النودز دي كلها، ودي بيبقى اسمها الماستر نود. وده الفرق ما بين الماستر نود والوركر نود. الوركر نود دي بيبقى جواها البود وجواها الكونتينر بتاعك. الماستر نود دي اللي بقدر اتحكم من خلالها في النودز الباقيه، الوركر نودز اللي موجودين. دي الماستر نود، جواها عندنا هنا API سيرفر، وعندنا كمان هنا سكيدولر، وعندنا etcd، وعندنا كمان حاجه اسمها كنترولر مانجر. ده ال API سيرفر، وده هنا السكيدولر، وده ال etcd. ايه بقى الحاجات دي وبتعمل ايه؟ عندنا حاجة كمان هنا اللي هي kubectl. kubectl دي فيها ده اسمه kubeconfig. هو الموضوع يبان صعب ومليان حاجات، بس صدقوني مجرد ما تفهموه الموضوع سهل جدا يعني. خلينا برضو كده نبسط الموضوع تاني. احنا عندنا ماستر نود، الماستر نود دي هي دي اللي بتتحكم في كل النودز التانية. يعني عندنا ماشين، الماشين دي هي دي اللي بتتحكم في كل باقي الماشينز دول. كوبرنيتس بيعمل لنا حاجة اسمها كلاستر، وهو ده الكلاستر. الكلاستر عبارة عن ايه؟ عبارة عن الماستر نود والماشينز دي، فده كله كده على بعضه اسمه كلاستر. والكلاستر ده زي ما انتم شايفين جواه الماستر نود اللي بتتحكم في النودز دي. بتتحكم فيهم ازاي بقى؟ الاي بي اي سيرفر ده يعتبر الفرونت اند بتاع الكلاستر، هو ده اللي من خلاله بيتعمل كل حاجة. يعني انا عشان اكلم اي نود من النودز دي بستخدم الاي بي اي سيرفر، عشان اقول له روح اعمل ريستارت للبود دي او اعمل ده او قوم ده، عشان اديله اي امر بستخدم الاي بي اي سيرفر. طيب السكيدولر ده بيراقب البودز، يعني لو في بود وقعت، بود ما اشتغلتش، في اي حاجه حصلت، هو ده المسؤول عن البودز، ده اللي بيراقب البودز. طيب الكنترولر مانجر ده بيران كنترولرز تاسكس في الكلاستر. يعني ايه؟ يعني نود كنترولر مثلا بيراقب الوركر نودز. حاجه تانية مثلا الريبليكيشن كنترولر. هنتكلم في موضوع الريبليكيشن ده، معناه انه اقدر امنتين عدد البودز اللي عندي. يعني انا هزود بود كمان في النود دي يبقى عندي 2 بود، ولا هشيل بود من نود معينه. يعني هو اللي بيتحكم في النمبر اوف بودز. وحاجه كمان التوكن كنترولر، وده الاكسس مانجمنت لما باجي اكسس النودز دي. طيب الاي تي سي دي ده الداتابيز بتاع الكلاستر، وده اللي بيتحط عليها كل الداتا بتاعه الكلاستر. زي ايه مثلا؟ زي مثلا جوب سكيدولينج. انا دلوقتي عملت سكيدول لجوب معينه ترن، عايزك تعمل ستارت للبود دي في التوقيت ده، او عايزك ترن حاجه معينه. فكل الحاجات دي معمول لها سيف في الداتابيز دي. البود ديتيلز، كل بود من دول ليها ديتيلز جوه الداتابيز دي. برضو الستيج انفورميشن، يعني انا دلوقتي في انهي ستيج، الانفورميشن دي برضو هتلاقيها جوه الداتابيز. طيب الكيوب كونفيج ده،
الكيوب كونفج ده عليه معلومات السيرفر زي الاوثنتيكيشن، كل معلومات الاوثنتيكيشن مثلا. طيب الكيوب سي تي ال بقى، وده اهم واحد يعني. الكيوب سي تي ال ده هو ده اللي انت بتقدر تانتراكت مع النودز ومع الماستر نود عن طريق الاي بي اي سيرفر. فانت بتستخدم كيوب سي تي ال ده عشان تقدر تكلم الاي بي اي سيرفر، فالاي بي اي سيرفر يقدر يروح يكلم النودز التانية. طيب هو الاي بي اي سيرفر بيتكلم النودز التانية دي ازاي؟ وبيكلم الكونتينر بقى ازاي؟ انا دلوقتي عايز اروح اكلم الكونتينر، انا استخدمت كيوب سي تي ال فتواصلت مع الاي بي اي سيرفر، فالاي بي اي سيرفر هيروح يكلم الكونتينر ده. هيكلم الكونتينر ده ازاي؟ عن طريق حاجة جوه الوركر نود دي اسمها كيوبلت. فزي ما انا عندي تول او عندي حاجة انا بستخدمها اللي هي كيوب سي تي ال عشان اتواصل مع الاي بي اي سيرفر بتاع الماستر نود، الماستر نود بتتواصل مع الكونتينر ده عن طريق كيوبلت اللي بيبقى موجود على النود. طيب ايه البينيفيتس بتاعت كوبرنيتس بقى؟ يعني انا دلوقتي بعد كل اللي قلناه ده، بودز ووركر نود وماستر نود واي بي اي سيرفر، بعد كل الحاجات دي ايه الفرق اللي كوبرنيتس هيقدمه لي؟ اول حاجه اقدر اوتوميت الديبلويمنت. يعني انا دلوقتي عايز اديبلوي فيتشر معينه زي ما قلنا، احنا عندنا هنا انا عملت فيتشر بس في البيمنت، فاقدر اوتوميت الكلام ده. زودت فيتشر هنا، عملت حاجه جديده. يعني ايه باوتوميت الديبلويمنت؟ اقدر اديبلوي اي سيرفيس على اي كونتينر اوتوماتيكلي غير قبل كده. تاني حاجه هي الاوتو سكيلينج، وهنشرح ايه هو موضوع السكيلينج ده دلوقتي. تالت حاجه ان انا بقدر امانج كونتينرز في different hosts او different nodes. الهوست هو النود، هو الفيرتشوال ماشين. فانا اقدر امانج اي كونتينر انا عايزه. طبعا احنا دلوقتي عندنا ابلكيشن، ده يعتبر ابلكيشن صغير، بس لما تكون فورك انفايرمنت فيها ابلكيشن محطوط فيه 100 كونتينر، ساعتها هيبان الفرق قوي. انا شرحته على مثال مصغر عشان خاطر اقدر اوضحه لكم. اتكلمنا عن حاجه اسمها اوتو سكيلينج. عايزين نعرف ايه موضوع الاوتو سكيلينج ده. خلينا نتكلم الاول عن ايه هو السكيلينج، وهتعرفوا ايه هو الاوتو سكيلينج. هتسمعوا ده كتير، scaling أو scalability أول ما تيجي سيرة كوبرنيتس. احنا عندنا حاجتين، عندنا vertical scaling و horizontal scaling. برضه هو نفس الكلام. vertical scaling يعني بتعمل scale up أو scale down. horizontal scaling يعني بتعمل scale in أو scale out. طيب ايه هو الvertical scaling؟ vertical scaling لما يكون عندي ماشين واحدة. تخيلوا انت واخد ماشين دلوقتي على AWS، والماشين دي 2 جيجا بايت رام مثلا و 20 جيجا بايت ستورج، 20 جيجا هارد ديسك. والابلكيشن بتاعك الداتابيس بتاعته بتكبر ومحتاج رامات عشان يبقى اسرع شويه، فرحت واخد ماشين اكبر شويه، ومثلا هي بقت 4 جيجا رامات و100 جيجا ستورج، وهكذا. الابلكيشن كبر وانت حابب تكبر، فرحت خدت ماشين اكبر شويه. الماشين الاكبر دي 32 جيجا رامات و120 جيجا ستورج. فأنا لما بكبر الماشين ده اسمه سكيل أب، ولما بداون سايز الماشين ده اسمه سكيل داون. طيب الهوريزونتال سكيلينج هو سكيل أوت وسكيل إن. ده لما أزود عدد الماشينز. يعني أنا عندي ماشين واحدة هي بالظبط 2 جيجا بايت اوف رام و20 جيجا هارد ديسك، زودت عدد نفس الماشين دي بالظبط كده، ورحت مزود العدد بقى عندي منها مثلا أكتر من واحدة. فده كده اسمه horizontal scaling. طيب ايه الفرق بقى بين الاتنين دول؟ يعني مثلا الهوريزونتال سكيلينج ده انا لما اكتر عدد الماشين محتاج حاجة اسمها لود بالانسر عشان يقدر يوزع لي الاستخدام على الماشينز دي كلها. طيب الفيرتيكال سكيلينج لا، مش محتاج لود بالانسر. طيب الميزة التانية اللي موجودة في الهوريزونتال سكيلينج انه لو في ماشين واحدة وقعت من دول، الريكوست اللي رايحة للابليكيشن بتاعك هتتحول وتروح لماشين تانية. لو افترضنا ان احنا الماشين دي كده وقعت وجاية ريكوست، الريكوست دي هتتحول وتروح رايحة لماشين تانية. فدي ميزة تانية للهوريزونتال سكيلينج، redirect when fail. لكن عندنا هنا في الفيرتيكال سكيلينج وده عيب، انه single point of failure. عيب موجود هنا في الهوريزونتال انه ده بيبقى بطيء. ليه؟ عشان ده كله بيبقى اوفر نتورك.
عشان تتعامل من الماشين دي الماشين دي، والابلكيشن بتاعك محطوط جزء هنا وجزء هنا من الماشين دي للماشين دي، كل ده اوفر نتورك فبيبقى بطيء. لكن دي ميزه في الفيرتيكال سكيلينج انه سريع، كل حاجه في نفس المكان. طيب في عيب كمان موجود في الهوريزونتال سكيلينج. تخيلوا كده لو في داتا بتتنقل من الماشين دي للماشين دي، ومن الماشين دي للماشين دي، ومن الماشين دي للماشين دي، فالداتا كونسيستنسي هنا مشكله، عكس الفيرتيكال. انا كل حاجه برضو موجوده عندي في مكان واحد، الداتا كونسيستنسي، ودي هنا ميزه لانه consistent. اخر حاجه وهي ميزه في الهوريزونتال، انه الهوريزونتال سكيلينج بيشتغل كويس جدا لما عدد اليوزر بتاعك بيزيد، بس الفيرتيكال سكيلينج عنده مشكله لانه فيه هاردوير ليميت. يعني انا هقدر هزود بس برضه في الاول وفي الاخر في ليميت. فده بيستخدم لحاجات وده بيستخدم لحاجات، بس أنا اقدر اخد benefits من الاتنين. يعني اقدر استخدم الاتنين واخد benefits من الاتنين حسب الابليكيشن بتاعي. طيب احنا دلوقتي اتكلمنا عن السكيلابيلتي، ازاي بقى كوبرنيتيز بيعمل اوتو سكيل. دلوقتي لما الابليكيشن بتاعي بيكبر او عدد الريكوستس على الابليكيشن بتاعي بتكتر، كوبرنيتيز بيقدر يمانج الحته دي ويعمل اوتو سكيلينج فيرتيكالي او هوريزونتال بناء على الابليكيشن بتاعي محتاج ايه بالظبط. يعني لو عدد الريكوستس بيزيد فهيسكيل هوريزونتال، لو الابليكيشن بتاعي بيكبر هيسكيل فيرتيكالي. ودي كانت اخر حاجه في فيديو النهارده. هنكمل مع بعض في فيديو تاني ازاي نقدر ننزل كوبرنيتيز وازاي اقدر اعمل كلاستر على الكلاود. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، ويا ريت لو انتوا استفدتوا من الفيديو ده متنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وتعملوا له شير عشان الناس تستفيد، وتقدروا تعملوا لي فولو، هتلاقوني موجود على لينكد ان وعلى انستجرام. شكرا جدا، مع السلامه.